تعدى في بلاصه. Voilà. في بلايص اللي on est sûr et certain اللي هما هو ما عفسهمش معناها. رومل عمره ما جا لتونس العاصمه، عمره ما جا الحمامات. رومل ما عمره ما جا لتونس العاصمه. Exactement، رومل عمره ما جا لتونس العاصمه. ما فاتش صفاقس. ما فاتش صفاقس، exactement. Voilà. وحسب ما قال هكا سي نور الدين، عنده il est bien informé في الحكاية هذه. هكا عطانا رومل وين سكن partie صغيرة في فيلا خارج صفاقس. هكا voilà. Sinon كان sur le front في ال commande-poste. وما قعدش برشا في تونس راه. ما قعدش برشا. قعد شنو، مارس. تي 23 جانفي دخل لتونس. معناها les éléments الاولين عش وقت جاي بالضبط، بعد شوية فتره، اما les éléments الاولانيين تاع العسكر l'Afrika Korps اللي جايين من ليبيا ils ont franchi الحدود التونسيه، c'était le 23 جانفي، حاجة كيما هكا. 23 جانفي مشى وروح le 8 مارس هكا، le 9، le 8 مارس. خفيف نظيف، وبين قوسين راحوا.